مساكم الله بالخير العافية شباب، شلونكم؟ ان شاء الله صحتكم. طبعا اليوم طايرين العنبر سرة وعلى عينه اجى ابيض طب وياهن. هذا بالبداية ايه ابيض بديله ريشة سودة. بعد ما اعرف العنبر سرة ينزل مالتنا، ينزل ويا شو اسمه الغريب. شعدنا بالله بالبرج اكو شي نبينا تنواله اي هاي تنواله وانا تنواله. هاي عندنا تنوالات. إيه. هاي تنوالات اثنين. هذا الغريب بالبداية عدى. هذا ما اعرف يحط ما يحط ما هذا ابو ذيل الابيض بريش بديله ريشه سوداء بالنص صايره. وينه هذا يم العنبر سرة. نشوف والله يحط. ايه حط هذا حط طار قمز عدى النقطة وارجع لكم. رجعنا لكم شباب. يمكن حط على الليتونة يمكن، لان انا كنت هنا بهاي الصفحة قاتل. خلنا نشوف والله. والله ماكو، بس هو يمكن على البيتونة. انا اذا بالاكل فوق انا موجود صعد فوق يمه ماشي. رجعنا لكم شباب ويات تقطيره ضاعنا بالسطح مال تبياته. التراب كاتلها بالك جواها زق. بس تخاف هي تخاف. جو تراب وهواء والطيرة ما مستقرة، وهاي الليلون كل ساعة جايتنا علاقة. ما اعتقد تنزل هاي تروح. راح تطير. هذا الكربلائي ما اعرف ينزلها ما ينزلها ما ادري. يلا نقطع وارجع لكم، شغلتها طويلة هاي. رجعنا لكم شباب. طيرنا البصراويات، قلنا الهواء حلو طيب. هاي الطيرة طبعا، هاي الطيرة هاي اللي فحلها راح ابو ذيل الابيض. اما ما شاء الله خوش حلوة. الهواء اذا يسوي طارت ذيك ام عيون السود طبعا، بس هي ما نزلت. شو اسوي لها؟ ظلت نايمة على البيتونة، عرفتها تطير. طيرة جواها زق وعت وتاحت
ووعت. نشوف هذا شنو احمر اجى منه، والله كأنه احمر احمر، والله ما ادري احمر اسود من هذا ما يبين. طيور هواية اليوم، بس ريشة ما صدنا لحد الحين. بس قلنا خل نصور البصراويات لكم. هاي البخارية هذا فحلها. مني بعده ما يبين اللوت مالي، الهواء قوي كلش. وتراب يعني ما تقدر. خليه يحطها خطير، هم تراب وهم هوا. حلو اللوت مالها هاي الطيرة، حلو اللوت مالها كلش حلو. طيرة حادة بس تريد هوا قوي يكون هاي باوها. احنا عندنا ذنيكة بالخانة قلت لكم جوهم فرخات السودا وفحلها. صعدا شفت اللوت مالها ايش قد حلو، يعني لوتها هيك تاخذه على الراحة مو صعدا. يلا حبايبي يلا، لين متى يبين نقامن يعني فوق. هاي الشمعية هم تعبت، جواها زق شمعية خطية هاي هم تريد تحط. يلا عيني يلا، ما ادري ايش كم دقيقة لين الشمس بعيني وكل شي ما ولا ضاع الوقت. السلام عليكم شباب حبايبي، شلونكم شلون صحتكم؟ رجعنا لكم طيرنا الحمر، وهسه الحمر حطه الجو حار ما يساعد يعني. عندنا هذا اللي صدته طير الكبير الاحمر اللي كتبت عليه طوباني، واكو جماعة قالوا قرماش. ما طيرته فتر راسه حط عليه عمارة، حط عليه عمارة واختفى بعد ما رجع، ما ادري وين راح. طير يعني مو تقولون مثلا ذي جنح او فصل على مود ينهزم وهاي، لا ما اعرف، زبدة وماعت. يلا فدوة ايش تسوي له.
وهم طير كبير يعني. بس انا على مود قلت لكم الحمر على مود شوية اكثرهن للونسة. هاي يمكن بيها بيضة هاي يمكن بيها بيضة خطية، وانا مطير بيهم. انا تعب البولت خطير. هذا عندهم وجعان هذا مستعجل. صعدت متأخر اليوم. هذا ثبت عندنا، هذا فحل الصفراوي هذا ثبت. شوفوا بس عندي ذاك متوجع، ذاك مكعكل الأحمر حرامات، ما أدري إيش بيه. وهذا اللي ضاع زوج هاي الزفين فرعة هاي نزلناها آخر شي زوجها. بس الطيور لين رمضان وصيام ودوام الطيور ثقلت يعني بس العصرية اقتلها واطيرها، بس بالصبح ما لحق يعني. هذا اوكي صار، هذا الحافل مكعكل قام يدفن وياهن وانتهى. طير حتى لطش، هذا ما لطشت، هذا ما في مكعكل. وجه حلو كلش حلو، طير حلو ما شاء الله. بس هم كبير عمره سنتين ثلاثة يمكن هيك. بس ذاك لا، ذاك اللي راح ذاك كلش كبير يعني بالخمس سنوات 4 سنوات. بس الطير يعني طير كلش حلو، يذبحه هيك بصدره يلا. طيور بعد ما فاتحها وياتها. على كل هياته هاي الكمرين. يلا حبايبي، ما مشترك يانا يشترك بالقناة. العنبر سرق من طايرة ابشركم، بس بعد ما يبس وخش يطير ويدفن هماتين. مو هسه من الطيارة اسوي لكم اياه. واعذرونا عذرونا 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 من ما ننزلكم فيديوهات، لان والله دوام ورمضان يعني ما تلحق، صدقوني ما حد يلحق يعني. هاي بالبوقات نصور لكم يعني على فراغنا. يلا حبايبي، مساء الخير شباب، شلونكم حبايبي الطيبين الغوالي؟ رجعنا لكم للعنبرسرة. العنبرسرة اليوم ذب فلك ذب بالجو. طيرته الصبح ويا من؟ طيرته ويا التور. والله ظل يتهفيلهن. المهم صعدا هو صعد وياهن. وين صار هو؟ ها هياته صعد وياهن بالجو فوق طوبرا طيور وياهن. ظل كان يصعد، عاف الطيور كان يصعد فوق. يا معود انزل يا بالله عليك، فدوى تعال. قال ماكو، هذا هياته. المهم الطيور نزلت وهو فوق لاطش. بس انا شنو العب بيها يعني، اجيبها منا وارجعها منا، اجيبها منا يعني نزل راد ينزل يعني. صار يبين قام كان يجي هذا الشاهين الكبير.
بين الزواج الاثنين فرخات نحطن. تعالن والله لو طلع الحمر كان حطن تدرون. فرخات زواج الاثنين والله هسه لو طلع الحمر يحطن. المهم خليه يروحن هم زاجل وهم احمر. اي فجنش الشواهين اثنين كان يقول هيك والله يا معود يا بالله عليك والله قلت ها هي راح. والله هناك كان يبين عاد شلت له الطيور. شلت الطيور قمت افق قام يبين عاد صدق بين قام يتواقف فوق الطيور. كل شيء كان يحط العنبر سرى بس بعد ما ميبس ترى هو اخوان. طيرته بيضت. طيرته بيضت التارة بيضت. صيد ماكو ابشركم. صيد ماكو صار لنا تقريبا 3 ايام مسجد ماكو. ذا البزارك صار عندهم فرخات اللي بذاك البرج. هذا الفحل البزرق هذا فقسم بناته هناك. وذيك الطيرة مالته ذيك هماتينا فرخات صار عندها. المهم يصير مثلا احنا بس هناك عندي 2 فرخات يمكن راح يصير عندي فرخات مال تور هناك. الحمر محبوسة طبعا من الصبح ليسه حابسها ونايمة. البصراوي هذا ذني صورت لكم اياه اليوم مطيارهن. صورتهن ذا الفرخات السود ذني. يمكن واحد مكعكل. واحد مكعكل ابشركم. هذا المكعكل شوفوا. هذا المغمض المكعكل وذاك لا ما مكعكل. هذني بنات البخارية المكعكلة وابوهن هذا وينه. هذا ابوهن هذا ومن هاي البخارية المكعكلة طالع اسود مكعكل هيك اسود منعل بظهره. هاي هم فقسن بناتها وينهن. هذا بس واحد جواها واحد هياته ما يبين ما ادري ما يبين. المهم مساكي زوجا يمكن زوج هذا المسكي البصراوي وبيضت هماتينه. ادي ذن البصراويات خلنا اراويكم اياهن القديمات السوداء صار لكم وين ما شايفيهن. ذن بناتهن ما شاء الله. ذن بناتهن. هذا البصراوي القديم وهاي السوداء صار لكم وين ما شايفينها ومقطوع اخبارها. وحقكم وعذرونا ما اصور لكم لان ملتهين للدوام ورمضان ما شاء الله. وصادف عندنا ماتينا واحد اسود وواحد طالع ماشي باعوا ذا الفرخات. هاي العبده سلم عليكم. لاني شو عندنا رومانيات بيضاء قلنا لكم بعدهم بيضات جواها. مع العود نايمه هاي وهذا الفحل مالتها. بعد شي يطلع عن فرخات ما نعرف بلكي يطلع عن حباري. انا عندي البزرق احسن من الرماني مالي شغله بيه. شو عندنا هنا عندنا هذا الفرخ يمكن هذا يمكن واحد من بزر الاغرابيات يمكن ما اعرف ما اتذكر والله. بدي اتذكر يا فرخه هاي جبتها لبيتها هنا ما دا اتذكر مسكيه ما اعرف والله. بيت جوذا البزارق قلت خلي يزقنهن لان بيضاتها فازدات وذبيتهن جوا ذني. هذني هاي الفرخه بعد ما ايش تطلع ناسي والله ناسي. يلا الله كريم شوف ايش تطلع وبعدين نعرفها احنا ان شاء الله. شباب اللي ما مشترك يشترك ويانا بالقناة يفعل الجرس ولايك للفيديو. وتحياتنا لكم شباب والكل متابعينا. يلا حبايبي.